خل أقول لك فرد شيء. شوف ابني، قد ما تدرك كلامي الآن، قد، بس راح يجي يوم تدرك. أشوف بعضكم دا يسجل، أشوف بعضكم دا يدون ملاحظات، هذا شيء إيجابي. شوف، راح يجي يوم تدرك أنه ماكو في هذه الدنيا صديق صدوق إلا الله. الآن ممكن ما تدرك هذا الشيء، بس مرات الإنسان اللي ما يدرك القدر يصفع غربة حتى يدرك. باللحظة اللي راح تباوع يمنى تباوع يسرى ما تلقى تدقولك صدر. باللحظة اللي تشوف نفسك بالمصاب وحدك راح تصفن. باللحظة اللي تشوف انت هواي قدمت إله ونمسح كل اللي قدمته بغلط، وقد يكون تافه، ما أدري إذا صايرة ويا بعضكم أو لا، راح تدرك لحظة إنه ماكو صديق إلا الله وأنت لنفسك. راح تدرك لحظة إنه ماكو صديق إلا الله وأنت لنفسك. الله. نتباوع تشوف ما تركك في ليل ولا تركك في نهار، ما تركك بمصاب ولا تركك في بلاء. من تشوف نفسك في قمة العزلة والوحدة، وهذا هم المشاعر المترتب عليك والغم، وتشعر أكو يد غيبية جاءت لتقدم لك المساعدة. ساعتها تقول اللهم لك الحمد أن جعلتني مؤمنا بك. ساعتها تقول اللهم لك الحمد أن جعلتني مؤمنا بك. تشوف، قد قلت لك قد ما تعرف كلامي قيمته الآن، بس راح يجي يوم تعرف قيمته. ماكو صديق يدوم إلا الله عز وجل وثقتك بنفسك.